الرحيم. ونلتقي الآن أحد قادة المعارك في جبهة بيت فارس وبيت عوان. أخي الكريم، ممكن تعرفنا حضرتك؟ محمد أبلق. شرفنا أخي محمد. ممكن تحكي لنا عن المعركة اللي صارت منذ يومين، وما هي الغنائم التي غنمتموها، وما هي الخسائر التي كبدتوها للنظام؟ الخسارة الكبيرة، والغنائم اللي أخذنا البلدوزر والأربع دوشكايات و23 14 ونص و12 ونص، والدبابة والسيارات والعناصر الفطايس والعساكر شو اسمه مصابين. تمام. وما عدد الشهداء الذين فقدوا من عناصر الجيش الحر تقريبا؟ تقريبا شي 6 7 فقط. وفطائس من عند النظام؟ فطائس أكثر من 100 شخص. أكثر من 100 شخص. والآن يوجد علينا قصف. القصف ليلا ونهارا. أخي الكريم، ماذا تحب توجه رسالة لأبطال الجيش الحر في المحافظات الأخرى؟ وماذا تعد أهلنا في اللاذقية؟ والله أحب أحكي على زملائنا الأبطال الجيش الحر وزملائنا المدنيين يجي يشاركوا معنا بكل الجبل التركمان أو جبل الأكراد. أحب أحكي على كل المحافظات السورية. أخي الكريم، ما هي الرسالة التي توجهها للنظام ولبشار الأسد؟ وجهها لبشار الأسد، الكلب الأسد حاشا السامعين، وليس الكلب ما بينسى صاحبه، بضل يحافظ صاحبه. هذا الخنزير، خنزير البري نحن بنسميه بالجبال التركمان، بيعيش بين الأشجار. تمام. شو توجه له رسالة؟ وجه له الرسالة انه يسلم حاله احسن ما نستلمها نحن وبدنا نعذبه للموت. بإذن الله رب العالمين. بإذن الله رب العالمين. والله يحميكم أخي الكريم. الله يحفظكم. كما كان أبو سامي اللادقاني، تنسيقية اللاذقية. شكرا.